التحدي دي كانت اتكسرت من 24 او 25 المحل اللي على الشمال. المحل ده كل الستات اللي عايزه تشارك كانت واقفه فيه ومعمول مطبخ عام للبلاد. انا شفت فيه كافه الاطياف، شفت ناس مسيحيين وناس ماركسيين وناس يساريين وستات بالنقاب وكل بشتات. والفرحه بعد التنحي لما تبص في وشوش الناس كلها، اللي بدأ واللي من غير ده واللي ماشي ملتزم واللي ماشي بيتنطط، كلهم بيضحكوا وعليهم ابتسامه عمري لن انساها. يعني انا لن انساها. وساعة ما حصلت كمية من الإغماءات بعد الخطاب بتاع حسني مبارك الأخراني المفروض ألمحها فيه، الناس اللي كان مغمى عليها كان معظمها ستات اللي ما قدروش يستحملوا إن هو لغاية دلوقتي إنه كان يوم صعب جدا. الطبيعي إن العدد بيكون زيادة بالنهار مش بالليل، بس لما قالوا في بيان أول القوات المسلحة كل الناس قعدت، وابتدى العدد يزيد لغاية الساعة 12 بالليل والناس واقفه على رجليها، وبعد كده كله وقع وكل الناس جالها حاله اغماءات. اللي كان في دكاتره واقفين من الاخوان المسلمين، انا فاكر كويس جدا ان كان في 7 أو 8 من طوائف مسيحيه كانوا واقفين جنبي، كنا في نقاش بيننا، اغمى منهم 3 4 ستات وانا شايفهم واقفين بيعالجوهم في العياده. وما نادوا في الميكروفون وقالوا جميع الدكاتره النفسيين يطلعوا بسرعه على العياده، أنا لقيت جميع أطياف الناس موجودة. يعني والفزاعة بتاعت الإخوان أكلمك عليها دي لم أحس بيها نهائيا. يعني أنا عشان أنا كنت متربي على سياسة قديم شوية، فأنا عارف كل مجموعة ليها توجهاتها. الناس اللي قعدت في الميدان هتطلع تغير التوجهات السياسية لكل الجماعات، لأن الشباب اللي كانوا قاعدين حتى من الإخوان وهم خارجين عندهم تصور تاني مختلف عن اللي كانوا بيؤمنوا بيه قبل كده. كان من الصعب علينا نلاقي مجموعه بالليل ماسكين العود والجيتار وقاعدين بيغنوا، وواحد بدأنا قاعد في وسط بيغني منير. انا شخصيا انا ما شفتش الكلام ده قبل كده، لكن كان وجهه نظره حرام. وهم راجعين كل هذه الوجوه الشعبيه بترجع دلوقتي الكوادر الحزبيه مش بتقلب الترابيزه بتقول لهم لا انتوا كنتوا فاهمينها غلط، نراجع تاني افكارنا، لان احنا اللي شفناه حاجه تانيه خالص غير اللي انتوا حكيتوها. فافتكر ان 25 يناير وال 18 يوم في الميدان كانت بمثابه شفاء لجرح غائر كان في الوطن. الخوف والقلق والتخوين والانكفاء والانحصار الذاتي، وشفنا مناظر جميله، لكن الواضح ان ده مش كفايه. يعني ما اقدرش اقول ان مرض عضال ليه سنين هذا عددها يعالج في نشوه ثوره ممكن تبقى ايام. والمشكله اللي ازعجتني بعد ما فرحت اللي انا لقيت ان الموقف مش السياسي للكنيسة، لأن الكنيسة المفروض ملهاش موقف سياسي، لكن الموقف السياسي للمسيحيين المصريين رجع وانحصر وانكفى ذاتيا مرة كمان. فبقي كل اللي هممنا اليومين اللي فاتوا المادة الثانية في الدستور، مع اعتراض هيبقى في وقت المسألة، مع يعني اعتراضي على اي مفهوم لدوله مدنيه وجود الماده الثانيه في الدستور، ده موضوع تاني. لكن سيبنا البلاوي السوداء اللي في الدستور، البلاوي السوداء اللي بتخلي من اي عيل صغير يقعد على كرسي الحكم بقي فرعون بقي ربنا. احنا كمسيحيين سيبنا كل المشاكل الثانيه وركزنا بس واتفقنا مره تاني على حقوقنا وعلى المادة اللي تخصنا أو المتخوفين منها في الدستور. فلو كنا بندور على مشاركة واعية الوقت اللي جاي فيها يكون لنا دور حقيقي لصنع القرار، مش ككنيسة، كأفراد، كمسيحيين بنحب البلد دي وبنموت في البلد دي. محتاجين إن احنا مرة كمان
نراجع نفسنا، يا ترى مشاركتنا الوقت اللي جاي هتبقى مشاركة ذاتية تدعم مفهوم قضاي الأمة والوحدة الوطنية والمفاهيم البالية اللي احنا كبرنا عليها دي اللي ملهاش لازمة دلوقتي. مشكلة تانية وهختم تخصنا احنا برضه كمسيحيين ازعجتني الوقت اللي فات، مشكلة اخطاب الدين. اخطاب الدين، احنا قلنا في مشكلة سياسية كان النظام البائد فرضها علينا واحنا قبلناها واستلذنا بيها وعشنا فيها وانحصرنا داخل اسوارنا وبقينا دولة جوه الدولة. المشكلة الأخطر هي مشكلة الخطاب الديني المسيحي اللي في الصدر. ألاقي مشكلتين أزعجوني جدا وأنا متابع كل الخطاب الديني اللي من ساعة الثورة لغاية دلوقتي في الكنايس والقنوات المسيحية، وبتابع بشوف الناس بتتكلم بتقول إيه. ألاقي أزمتين كبار جدا بنعاني منها. أولا مشكلة القدرية اللي احنا لسه عايشين فيها ولسه متأصلة في وجداننا المصري ووجداننا المسيحي. القدرية، إيماننا إن الله هو صانع التاريخ، لكن الله يصنع التاريخ من خلالنا. وصلت؟ من خلال أدوارنا المسلم والمسيحي، من خلال ردود أفعالنا، من خلال مواقفنا. لكن لما برمي الكورة الوقت كله في ملعب كله كويس وكله زي الفل، ده أمر مرعب. أمر مرعب. لا في اللاهوت المسيحي ولا في الفقه الإسلامي نلاقي القدرية بهذا المفهوم اللي بيدرس وبيعلم. وأنا مش بصدد إن أنا برضه أنقد الخطاب الديني الإسلامي، لكن مش بعيد كتير. أنا بتابع على فكرة خطبة الجمعة كل أسبوع. المشكلة الثانية اللي حابب أشارككم بيها مشكلة الجدلية بين مفهوم الخضوع كمسيحي ومفهوم الثورة على الظلم. عندنا نصوص كتابية كتيرة وبنأكد عليها بتنادي بدور المسيحي في الخضوع. احنا المفروض احنا نرضى، وعندنا نصوص كتابية تكلمنا ان احنا نكرم الملك ونخضع ونأمن الله. لكن ليه؟ لتحقيق العدالة، ليكون مدح للذي يصنع الخير ويكون ردع للذي يصنع الشر. ده اللي نخضع ليه. النص الكتابي لما جه لعالمنا جه في قرينة الملك اللي كان بيحكم ايه؟ هو مصدر الدستور وهو مصدر العدل وهو مصدر الظلم. دلوقتي لما اجي اقرا نص كتابي بالشكل ده، يا ترى اخضع للملك او للحاكم الظالم؟ ده دوري كمسيحي؟ لا، لان احنا بقينا في نظام مختلف، بقينا في دوله دستوريه، بقينا القانون هو اللي بيحكمنا مش الملك. فانا والملك اللي عماد هيكلمنا عن الدستور اللي احنا بمثابه العقد الاجتماعي، العقد اللي بيننا وبين الحاكم. يوم ما الحاكم يفصل العقد ده ويخرج بره نصوصه، انا دوري اقول له لا، حاسب، انا ما اطلعلكش. ليه؟ لانك انت كسرت العقد